D'accord. مجموعة من البنات كيكون عندهم مشاكل اللي ليهم علاقة بالانتاجيه، كتقول لك عييت ما ندير، عييت ما نفعل، ما كنحس براسي ما كندير والو. كطرا ولا لا؟ اهم. هذا سؤال كيتكرر بزاف أولا هاد الاستشارة كتجي بزاف، أنني كندير خطوات، كندير السعي، ولكن النتائج ما كنلقاهاش. ما كنلقاش النتائج، يعني أنا كندير السعي الخارجي ولكن ما كنوصلش للنتائج. هنا هاد الأمر هذا كيكون عنده يعني علاقة مع أنه كيكون عندي تعلُّق بالنتائج وأنني كنبغيها في واحد الوقت محدد، alors que النتائج هي كتبقى بيد الله. أنا عليَّ السعي، عليَّ الخطوات، ولكن النتائج ماشي هي مسؤوليتي، النتائج كتبقى عند الله سبحانه وتعالى. فكندير السعي الخارجي وبعض المرات كنسى السعي الداخلي، اللي هو أنني كندير النية، أنني كنتوكل على الله سبحانه وتعالى، أنني كنسلّم الأمر لله سبحانه وتعالى بأنه غادي يعطيني النتيجة في الوقت المناسب وفي المكان المناسب، وربما تكون ماشي النتيجة اللي كنت كنتوقعها أنا أو بالشكل اللي كنت كنتوقعه. يعني بحال ما كنديرش أنا خطة لله سبحانه وتعالى، كندير خطواتي ولكن الله راه عنده خطة واحدة أخرى.